السلام عليكم اخوتي، اليوم عندنا mission impossible هنا في صفاقس. رانا في صفاقس، قاعة حنبال للافراح. هذا vidéo spécial البدري. جيت قبل تجي انت، جيت في mission ونروح بربي ان شاء الله. اليوم كانت عندي خدمة عند جيراننا توانسة، نهار كامل في بالي يدور بدري، حبيت نعرف حومته وين الله غالب. تكتب ربي ان شاء الله نكونوا مع بعضنا لهنايا، نتلاقاو ان شاء الله. هذه هي ثم وليت نخدم international. وبارك الله فيك.